هذا زهير بهاوي، الشخص اللي خلاني نتعرف على المغرب قبل 6 سنين، ومعاه قدرت نزور كازا، مراكش، تطوان وحتى شفشاون. العلاقة اللي بيناتنا فاتت الصداقة ولات اخوه، حتى لوين لحقت جوزت عيد الاضحى هنا مع العائلة ديالو. ولكن في هاد 6 سنين العائلة زادت كبرت. مبروك عليك زهير وليدي، تربى في عزكم ان شاء الله. صاحبي تزوج ورجع اب، زادت عنده طفله اسميتها ليلى، واليوم j'ai décidé نروح نشوف ليلى. Direction مراكش. نقدر نقول لكم لحقنا officiellement للمروك. اول شخص اللي يقدر يعاوني في هذه المهمة هو بدر، الصديق المقرب لزهير. راح يجيب واحد لعندي بلا ما يقول له. راني مع بدر بونج. والله تعقلتك. لا احترم دابا ابو ليلى. ابو ليلى، ابو ليلى. امين اخذت، الله ينورك.